السلام عليكم، صباحكم بالخير، مرحبا بكم في قناتي Les Délices de Bouti. اليوم جيتكم بوصفة des tartelettes. راح نديرو des fonds de tarte ب une pâte تهبل تهبل. تقدروا les tartelettes تاعكم هادو، les fonds de tarte، تخدموهم قبل الوقت و une autre fois تجبدوهم برك وتعمروهم. انا رايحة نديرهم لكم اليوم ب la crème frangipane ورايحه ندير لكم la crème diplomate. La crème diplomate راح نفارسيوها بها et la crème frangipane نحطوها طيب معاها ونخبيو les fonds de tarte تاعنا. نبداو على بركة الله la recette تاعنا. واش نحتاجو؟ عندنا 500 غرام farine، عندنا 250 غرام زبده، عفوا، زبدة تكون طريه، عندنا 125 غرام sucre glace، وعندنا 62.5، 62.5 غرام، يعني ما يعادل à peu près واحد الربعة صفار بيض. Voilà, juste le jaune d'œuf، الاصفر برك. رايحة نقول لكم حاجه: نديرو 500 تاع la farine، نديرو نص تاعها زبدة والنص تاع زبدة sucre glace والنص تاع sucre glace صفار بيض، هكا باش تعرفوها، يعني ما تنساوهاش خلاص. انا la farine تاعي حطيتها، غربلتها، نديرو لها رشه ملح، voilà، هكذا. انا الملح علاه نقول لكم نحطوه في، ديما نحطوه في les gâteaux تاعنا، juste الرشه برك باه الكاطو تاعنا ما يفسدش كي تخبيوه، ما يغملكمش، surtout كي رايحين ديروا les tartelettes رايحين تخبيوهم. رايحين نحطوا الزبده، هي d'abord نحطو sucre glace، d'abord نغربلوه ثانية، نسيت ما حطيتوش، mais دوك نحطوه ورا الزبده، c'est pas grave. Mais نتوما حطوا sucre glace الساعه. هاو كيفاش، juste نرملوها برك، نصابليوها برك la pâte تاعنا، juste بالاصابع هاك حتى تدخل الزبدة في la farine. Voilà، انا نصابليها هكذا حتى نكملها، juste بصباعي برك. Voilà، انا دخلت الزبدة في la farine، mais نتوما قلت لكم حطوا السكر d'abord parce que نسيتو. دوكا نحط السكر، السكر تاعي نغربلو، السكر 125 غرام. نتوما غربلوه قبل ما تحطوا الزبده، دخلوه دقيقة واحدة في la farine. وندخلو درك هكذا بنفس الطريقه، juste هكا بالاصابع برك. شوفوا كيفاش عاد عندي العجينة تاعي مرمله، يعني ندخلو فيها حتى يعود السكر ما يبانش. نزيدو رشه تاع ال vanille قيمة مغرفه صغيرة، وراح نبلو بالصفار البيض. انايا 62.5 جاتني، نحيت من الصفار البيضة الرابعه، نحيت منها شوية برك. Ça dépend الحجم تاع العظام، كاين بيض يجي صغير وكاين يجي كبير. رايحة بسم الله نبدا نبل بالبيض تاعي هكذا، بسم الله. ما نعجنوش ثاني، juste نبلو برك. حطوا فيه وعاء كبير، حطوا ولا حطوا فيه قصعه كي ديروا la quantité هذه، خير وخير. Voilà voilà، حطيت الصفار تاعي تاع البيض. دركا ça dépend la farine، كاين des farines اللي يشربوا كاين اللي ما يشربوش. انا هنايا رايحة نزيد بيضة، نخلطها هكذا. Voilà، ونزيد بشوية ونبل ونشوفوا اذا تكفينا ولا نكملوا البيضة كاملة. Voilà، juste بصباعنا برك، ما تعجنوهاش خلاص. انا رايحة نزيد. حبيتش نقطع لكم la vidéo. بسم الله. Voilà درت انايا فيها، كملت البيض، ما كملتش العظمة كاملة، حنحطها هكذا sur le plan de travail خير وخير. نشوفوا الا كان نزيدوا لها البيض ولا non. Voilà راهي مليحة la pâte تاعي. Voilà ها شوفوا la texture تاعها راهي مليحة. شوف donc انايا دات لي 4 صفار بيض، وبيضه الاخرى ماهيش كاملة، هاني خبطتها mais ماهيش كاملة. دوكا نتوما هذه في يديكم. دوكا انا نحطها نغطيها في le papier film ونحطها ترتاح au frigo. دوكا ترتاح ونرجعوا la crème frangipane. في la crème frangipane تاعنا واش نحتاجو؟ عندنا 100 غرام زبدة، من المستحسن نديرو زبدة ما نديروش margarine. Voilà عندنا 100 غرام سكر، 100 غرام لوز، وعندنا 100 غرام بيض. انا هنايا جاوني زوج بيضات متوسطين، ماهمش كبار بزاف، كي يكونوا كبار بزاف راهم يوصلوا واحد 57 حتى 60 كي يكونوا البيضات كبار. رايحين نخلطوا كلشي مع بعضه بال batteur. بسم الله. بسم الله. Voilà كلشي تجانس مع بعضه. ها هي la crème تاعنا، هذه هي la crème frangipane. دوكا رايحين نحطوها في une poche ونخليوها de côté ونرجعو نخدمو les fonds de tarte تاعنا. انا نحطها في la poche ومن بعد نرجع les fonds de tarte. Voilà la crème تاعي نخليها de côté، حنرجع les fonds de tarte. نبدا نحلها هكذا، نحلوها رقيقه ما تحلوهاش خشينه. Voilà هكذا. انا عندي tapis، de préférence ديرو فوق tapis، اللي ما عندهاش tapis دير فوق papier cuisson ولا حاجة، ولا فوق النيلون هذا بعد papier film. Surtout كي يكونوا عندكم les moules تاعكم تما هادو les cercles اللي يجيو كيما هكذا. انا ما عنديش، ماهوش cercle بعد جاي ovale، mais كي يكون ما عندهمش القاعدة من تحت، ما كانش le fond من تحت، de préférence ديروا فوق هذا ال tapis ولا فوق ال papier cuisson. كاين اللي ما عندهمش هذا ال tapis يديروا فوق ال papier cuisson خير وخير. Voilà parce que les tartelettes تاعنا la pâte تاعنا ما فيهاش الخميره، donc ماهوش حين يطلعوا بزاف، ما ديروهمش خشان بزاف هكذا. نقطع هكا بسم الله. ونهزو العجينة هكا بالعقل ونحطو هكا. العجينة راهي في يديكم، même تلقاو بلايص يتنقبوا ديروا لها، هزوا العجينة وسوديوها. Voilà ديما هنايا نقول لكم les tartelettes الحرف هادو انايا d'ailleurs نديرهم بيدي، mais اللي ما تعرفش تهز بالحرف تاع الموس ماشي بالجهة الماضية، ودير هكذا وتنحي. Voilà راني عدلتهم هكذا. دركا نعطيكم كيفاش تهزوها باه ما يبقى لكمش القاعدة، تبقى لكم اللوط. ها نهزو هك، نحطو يدنا تحت papier cuisson ولا tapis اللي عندنا ونقلبوها كيما هكذا. Voilà ها هي العجينة تاعي الحاكمة بلاصتها، ها هي جات ما شاء الله. دوكا انا نحطهم في le plateau، نزيد ندير معاكم وحده هكذا. Même كون par exemple شوفوا الحرف هادو ما يلحقوش هنايا، رايحة نهز هاك من la pâte ونسودي. Voilà, c'est très facile، سهلة وتجي ما شاء الله. تجي les tartelettes تاعنا هادو يجيو يهبلوا يهبلوا. ما حبيتش نكوبيكم la vidéo باش نخليكم تشوفوني كيفاش نخدمها. وين تلقاو الحرف ناقصتهم عجينه نزيدوا لها وخلاص. ديما نقول لكم دخلوا يدكم وعدوا الحراف تاعكم هادو. Voilà، دوك انا ندخل يدي. هكذا من تحت ونهزها. Même تلقاوها par exemple تلصق لكم هكذا عدلوها. Voilà، ها ونحط في les plateaux دركا، من بعد ننقبهم كامل ونحطهم يطيبوا. بعد ما فاصونيت les fonds de tarte تاعي، دوكا رايحة نحط la crème تاعي، la crème frangipane، نحطوها هكذا juste في le fond برك، من تحت برك، ما نديروهاش حتى الفوق parce que déjà راهي فيها البيض. تحبوا تنقبوا les fonds de tarte تاعكم كيما تحبوا، انايا مانيش رايحة ننقب، هكذا juste في le fond برك. Voilà، انا نكمل نحطهم كامل ونرجع لكم. Voilà، انا كملتهم كامل. دركا même ما نعدلوهمش هكذا، راهم دوك يدخلوا نحطوهم في ال four، رايحين يعدلوا رواحهم وحدهم. وكم قلت لكم دوك انا كي نطيبهم من تحت ونزيد لهم من فوق ونخلي les fonds تاعي. تحبوا une autre fois خبيوهم، une autre fois تحبوا ديروا une crème pâtissière ولا كيما حابين. كيما دوك انايا راح ندير la crème diplomate مرة اخرى وتجبدوهم، حطوهم في un porte-manger وحطوا لهم papier cuisson وقفلوا le porte-manger تاعكم ما يروحوا ما يجيو. Par contre طيبوهم حمر مليح باه ما يفسدولكمش. ندخلهم دوك انا الفرن مسخن من قبل، سخنته مليح ومن بعد نقصرو شوية النار، ما ديروش على النار قوية باه ما يحمروش من داخل و la crème تاعكم هذه ما طيبلكمش. نرجعوا la crème diplomate تاعنا. في la crème diplomate باه نبداو بساعة نخدموا la crème pâtissière. نحتاجو نص لتر حليب، بسم الله. مع 100 غرام سكر، نحطوهم فوق النار حتى يذوب هذاك السكر. ما نغليوش الحليب بزاف، juste يسخن برك. ونحكمو un récipient نحطو فيه 4 صفار بيض، 70 غرام تاع نشا، نخلطوهم مليح مع بعضهم، نخلطوهم هك ب le fouet حتى تعود عندنا une crème comme pommade. Voilà، بعد ما خلطنا النشا مع الصفار تاع البيض، الحليب تاعي راهو سخن، ما تخليوهش يسخن بزاف يعود يغلي. راح نحطو نصف الكمية هكذا ونحركو rapidement باه ما تكعبرناش النشا والبيض تاعنا هكذا. Voilà، انا كنت déjà من قبل حضرت معكم la crème pâtissière في كي درت je crois les choux، كي درت les éclairs. Voilà، نحل انايا دوكا النشا تاعي والصفار تاع البيض في هذا الحليب بشوية، ومن بعد نكمل الحليب كامل. راح نكمل الحليب كامل ومن بعد نعاود نرجع كلشي للنار. ورايحه نقول لكم حاجة اللي قلتها لكم déjà من قبل، en cas où تلقاو يديروا لكم les grumeaux يكعبر لكم الخليط تاعكم، جيبوا الصفايه حطوا صفيوه برك وكساو حطوه على النار. Voilà، انا راهو مليح ما تعبرليش عليها. نقول لكم الحليب ما تغليوهش بزاف. وهنايا نحركو بالقوه. عاودت دوكا حطيتها على النار ونبقى نحرك، نقصوا النار، ما ديروش النار قويه، ونبقى نحرك حتى تحكم روحها وتعقد. انا نبقى نحرك هكذا حتى تعقد ونعتها لكم كيفاش ولات. Voilà، راهي عقدت، هاي بدات تعقد، مازالت ما عقدتش bien bien. هكذا حتى تعود عندنا une crème lisse كيما هكذا. دوك انايا في هذا الوقت اللي رايحة نزيد la vanille. انا la vanille ما نحطهاش في الاول، ديما نحطها دوكا في الاخر باه الريحة تاعها ما تتبخرش. Voilà، شوفوا راهي عقدت. دوكا رايحة نزيد la vanille، مغرفه تاع la vanille هكذا، ونحركوها هكذا. Voilà، دوكا نطفيو عليها النار، نطفيو النار ونزيدو مغرفه تاع العشاء زبدة، نحيوها بصح على النار. واخا نطفي النار، نزيد لها مغرفه تاع زبدة هكذا. ونحركوها ونخليوها تبرد، نغطيوها بال papier film هكذا، نغطيوها بال papier film ومن بعد نكملوا la suite. نحطها هكذا في الصحن ونغطيوها ونخليوها تبرد. انا داروا لي les grumeaux شوية، خليتها كنت شوي مش قاعدة، خليتها وحدها فوق النار، دارت لي شوي فيها les grumeaux، mais c'est pas grave، من بعد نمونطيها تجي مليحة. Voilà، نغطيها بال papier film au contact، نغطيها دركا au contact هكذا باه ما يديرش فيها، ما تغرقش، والماء هذاك هو اللي يفسد لنا la crème تاعنا. ديما نقول لكم ها كيفاش نديروها هكذا. دوكا نحطها au frigo تبرد، نخليها d'abord تبرد على برا، من بعد نحطوها في الفريغو على الاقل ساعتين. انايا généralement نديرها في الليل والغدوه باه نخدم بها، هذا minimum. لكن ما درتوهاش قبل، يعني ما درتوهاش la veille، ديروها قبل بساعتين. Voilà les tartelettes تاعي، شوفوا طابو ذهبيين. انا نحبهم باللون هذا، نحبهم يطيبوا حمر، même كنت تحبوا تخبيوهم خبيهم هما حمر هكذا، ما يروحوا ما يجيو، ما يفسدوش، ما يغمالوش، يجيو ما شاء الله. شوفوا même la crème تاعنا راهي طابت و même temps راهي طرية. شوفوا راهي طرية، ها كيما نحط صبعي يقعد فيها. شوفوا طابو من تحت ما شاء الله. انا هذا هو اللون اللي نحب les tartelettes طيبين في هاد la couleur، ما نحبهمش بويض صراحة. شوفوا même هادو، شوفوا طابو ما شاء الله. نخليوهم يبردوا d'abord parce que راهم شوي سخان، نخليوهم يبردوا باش نحيهم. Voilà ها طيبين ما شاء الله. هادي طارت لي شوية، جاو على الكيف. نرجعوا la crème pâtissière تاعنا، ها هي بعد ما بردت رايحين نحيوها بال papier film، رايحين نطلعوها دوكا بال batteur. انا راح نعطيكم زوج طرق. بسم الله، نحطوها هكذا، شوفوا كيفاش حكمه روحها ما شاء الله. انا دوكا راح نحط لها la crème plutôt la poudre تاع la chantilly، راح نحطها لها directement فوقها ونطلعها بال batteur. Sinon كاينه طريقه اخرى ما فنخدمها، نخدم بها، نطلع la crème chantilly في كاس crème chantilly، ندير له نص كاس في هذه الحالة باه تجينا حاكمه روحها مليح. في كاس شانتيي ندير له نص كاس حليب بارد، تبعوني مليح. قلت لكم هنايا دوك انايا راح نحط كاس تاع la chantilly، راح نصبو عليها directement هكا ونطلع. Sinon نتوما ديروا كاس تاع شونتيي، كاس شونتيي نديروا له نص حليب بارد مليح ونطلعوهم bien، ومن بعد نخلطوا الخليط الاول مع la crème pâtissière. نخلطو في الاول، نخلطو juste ب la spatule. ومن بعد نخلطو بال batteur. Sinon تاني كاينه حاجة اخرى، حاجة اللي نقولها لكم تاني باه تطلع لكم la crème chantilly تاعكم مليح، حطوا les fouets تاعكم، حطوهم في ال congélateur يبردوا bien. هذه هي. Donc هادو هما الاسرار تاع la crème diplomate. ما عندهاش، يعني راهي سهلة سهله، كما نقولوا سهلة ماهله. Voilà، راح نطلع هكذا، بسم الله، نخلط هاك شوية. La crème pâtissière نجبدوها directement من ال four، نحطو من الفريغو ونديرو بها. شوفوا كيفاش بدات تطلع واللون تاعها بدا يتبدل، يولي في الكريم، ما تبقاش صفرا كما كانت من قبل. Voilà، هذه هي la crème تاعنا، la crème diplomate. ها هي كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا كيفاش طالعه ما شاء الله. دوكا انا راح نخليها تبرد ومن بعد نديرها في la poche à douille ونحطها فوق les fonds de tarte تاعنا. بعد ما بردت la crème تاعي، شوفوا كيفاش حاكمه روحها ما شاء الله. دوكا جبت les fonds de tarte تاعي، شوفوا كيفاش راهم، يعني يهبلوا يهبلوا. تقدروا هادو même ديروهم في العياده. Par contre ما ديروش la crème diplomate من فوق، تقدروا ديروا هادو les fonds de tarte كيما هكذا وديروا من فوق chocolat à tartiner ولا ديروا praliné، تسمى هكا حاجة présentable للعيد، وديروا une décoration من فوق. وشوا ديروا des petites tartelettes، les fonds de tarte شريوهم صغيرين برك، تصلح للعيد. هنايا la crème هذه très très bonne، يهبلوا يهبلوا. انا دوكا رايحة نحط la crème تاعي في les poches. انا حنبدا ب la douille هذه. Voilà، حندير des douilles différentes. نبداو، بسم الله، حنبدا معكم بهذه. هكذا حندير لكم اشكال مختلفة. هذه شكلها مليح بزاف. Voilà، راح نزيد لكم هذه simple هكذا كيما اللي نديرو بها les macarons، mais شوية شوية كبيرة. بسم الله. La décoration c'est facultatif، هذه كيما تحبوا نتوما، واش عندكم تحبوا ديروها ب une douille simple كيما تحبوا. انا رايحة ندير اشكال بزاف باش يجيو باهيين. Voilà، هكذا وراح نديكوريهم ب les fraises. Voilà، بعد ما كملتهم دوكا راح نديرهم la décoration كيما تحبوا، ديروا واش تحبوا. الا ما عندكمش ديروا une feuille d'or من فوق ولا اي حاجة. انا juste رايحة نحط شوية des fraises هكذا من فوق. Voilà، هكا نكمل la décoration ونلتقي فيما بعد على طاولة التقديم. هذه هي النتيجة النهائية تاع les tartelettes تاعنا. شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، يعني يشهيو même في le goût، راهم بنان بزاف بزاف. انا رايحة نقسم معاكم حبه وتشوفوها. بسم الله. شوفوا la crème كيفاش mousseuse. بسم الله. Voilà، شوفوا طريين يهبلوا. حبيت ندير لكم هاد اللقطة باه ما تسيحش la crème وتشوفوا à l'intérieur la crème frangipane تاعنا كيفاش. شوفوا هنايا راهي طرية ما شاء الله، شوف وحدهم يتفتوا. ان شاء الله ينالوا اعجابكم، ويعني وصفه ناجحة 100%. ما تنساوش يعني جربوها، قلتلكم même في العيد اذا حبيتوا ديروا les fonds de tarte مع la crème frangipane ومن فوقها ديروا. Praliné ولا ديروا chocolat à tartiner، تجيكم ما شاء الله. راح يذوقهم ابني معاكم. بسم الله، ذوق ماما وعطيهم رايك فيهم. بنينة بزاف. عجبتك؟ ايه. Donc واش نقولوا لهم؟ ما تنساوش الاشتراك في قناة ماما، فعلوا جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. مع السلامة، ديروا les j'aime. في امان الله.